هاي لا تبالغ بها اليوم شوي زيادة حتى لا تزيد، بس المهم تطلع الحركة السحب قوية. الكلاب وقت بدل ما شيء اصرخ صرخة مال بنات، صرخة غير شيء. انا هلا كل هاي سريع لو بطيء. هاي الهكتور شو؟ انت شو جبت على كيف؟ هي بين السرعة وبين عيد اللي قبلها.